اهلا بكم في قناتي تجربة ايمي. النهارده هنعمل مع بعض فطيرة البطاطس. طريقتها سهلة وبسيطة وتنفع للفطار او للعشاء. يلا بينا. هنجيب حلة نحط فيها مية على النار وننزل فيها بالبطاطس اللي مقطعينها مكعبات عشان تتسلق. هنسيبها تتسلق ونحضر 3 كوبايات دقيق، عليهم علبة زبادي وحبة سكر وحبة ملح، كوباية مية. نعجنهم كويس جدا، نحط عليهم 3 معالق زيت. بعد ما يتعجنوا حلو جدا يبدأوا يفكوا من ايدينا ونسيبهم يريحوا شوية. نجيب العجينة اللي احنا عجناها نحطها قدامنا كده على حاجة، نبدأ نفردها بشكل اسطواني ونقطعها على شكل كور. نحط الكور دي ربع ساعة ترتاح، نبدأ نشتغل فيها. هنمسك كورة كورة فيهم، هنفردها كويس عشان نحط جواها الحشو اللي احنا عملناه، اللي هو عبارة عن بطاطس المسلوقة بعد ما اتسلقت، عليها بقدونس وفلفل، حبة كمون، حبة ملح، حبة بهارات. نطحنوا مع بعض كويس، يبقوا جاهزين كده للخلطة. معاهم حبة جبنة موتزاريلا أو أي جبنة موجودة عندنا في البيت. هنفرد العجينة بتاعتنا ونحط جواها البطاطس ومعها الجبنة الموتزاريلا ونقفلها كويس. نضغط عليها عشان تتفرد معانا تبقى مظبوطة على شكل دايرة. ونجيب طاسة نحط فيها حبة زيت مش كتير، نبدأ نحمر فيها العجينة بتاعتنا اللي احنا عاملينها الفطيرة بتاعتنا دي. أول ما تحمر نقلبها الناحية التانية، تاخد الشكل الذهبي الجميل ده، ونحطها في طبق ونقدمها وبألف هنا وشفا.